مرحبا يا جماعة واهلا وسهلا فيكم بفيديو اليوم يلي راح احكي فيه عن هي الميتسوبيشي باجيرو يلي كان صاحبها عم يشتكي من انه السيارة وهي واقفة عم ترجف. فحصنا كل شيء وبعد الفحص تبين معنا شو هو العذر. اذا بدأنا بفحص كل القطع يلي ممكن تسبب رجفة بالسيارة، مثل مثلا البواجي او البلاجات او بالانجليزي اسمها سبارك بلاجز، وشيكنا ايضا على بسموهم بعض الناس كويلات او اجنيشن كويلز اسمها بالانجليزي او بوبينات، وايضا بخاخات البنزين، دعسة البنزين، بايبات الهواء اللي موصولة بالانتيك مانيفولد او بعض الناس بيسموها الثلاجة اللي هي طبعا البايبات اللي موصولة فيها كلها سليمة، البواجي سليمة، بخاخات البنزين سليمة وكله سليم. لكن المشكلة كانت من احدى الورشات يلي صاحب السيارة اشتغل عنده، الله يهديه بصراحة، كان يعني مخبص فيها للسيارة، بحيث انه الثلاجة نفسها وليس بايبات الثلاجة ما راكبة مزبوط على المحرك، كان فيها سيليكون كتير وكان في برغي مكسور وبداله كانوا حاشين بداله سيليكون، بحيث انه والله على اساس انه والله تثبت. فاللي كان عم يصير انه بما انه الانتيك مانيفولد او هي الثلاجة ما كانت راكبة مزبوط على المحرك، فنتيجة سحب الهواء في شوية هواء عم يهرب من الثلاجة، وذلك عم يسبب الرجفة للسيارة. أيضا بسبب مثل ما حكينا بسبب هروب بعض الهواء من الثلاجة، إنه ما راكبة مزبوط على المحرك. اللي عملناه حاليا هو نظفناها مثل ما انكم شايفين، رجعت جديدة، نظفناها واخذناها على المخرطة، بحيث انه اي شيء خربان او محل البرغي الخربان رجع صلحه، حفر له حفرة جديدة. هاي الجاسكيتات القديمة يلي خربت وكان محشيها صاحب الورشة بالسيليكون، لذلك بدنا نشتري هلا حاليا جاسكيتات جديدة كلها ونركبها على الانتيك مانيفولد، وان شاء الله السيارة راح تكون تمام. هلا كله تركب وصار تمام، والسيارة هلا جاهزة للتشغيل. هلا اول تشغيلة بعد ما تصلحت وركبنا المانيفولد، راح نشوف اذا السيارة راح ترجع ترجف ولا لا. لحد الان السيارة صافية، كنا نحس اكثر شيء بالرجفة لما نركب جير وننزلها على الدي، نلاحظ ان السيارة ترجف والار بي ام بيلعب شوي. لحد الان كل شيء صافي وكله تمام الحمد لله. هلا جاهزين لنسلم السيارة. اذا السيارة صارت تمام وجاهزة للتسليم لصاحب السيارة. ما تنسوا تعطونا رايكم بالكومنتات، وما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للفيديو. شكرا للمشاهدة.